بسم الله الرحمن الرحيم. اذا في هذه لا دوزيام بارتي ديال هاد لا فيديو هادي غادي نشوفوا كيف غنشوفوا لي كود ديال البوطون نوفو انغوجيستري اي سوبريم. بيان سور لو كود نوفو غادي يكري لنا ان نوفو انغوجيسترومون ولا نوفيل انغوجيسترومون انغوجيستري باش يفاليدي داك لونغوجيسترومون وحتى بور موديفي لونغوجيسترومون سوبريمي باش نسوبريمي لونغوجيسترومون. فوالا. غير هنايا واحد بالنسبه لو كود سالاري، لو كود سالاري بيان سور ملي غندير نوفو راه خاصني ندخل لي زانفورماسيون ديال لو سالاري، ميم لو كود دو سالاري. هنايا انا ما غاديش نعقل على اخر كود درتو ديال لو سالاري باش ندير لو كود سويفون، حيت نورمالمون لو كود سالاري درناه كليب كوم كليب بريمير ما خاصش يتعاود في لا طابل ديالنا. اذا نورمالمون هنايا شنو غنديرو؟ لو سيستيم شنو غادي يدير؟ غيمشي لا باز دو دوني، غادي يقلب على لو كود سالاري لو بلي غرون وغادي يزيد عليه واحد، والريزولتا اللي غادي يروتورني لينا غيحطها لينا في هاد لو كود سالاري هنايا. كوم سا حنايا ما غاديش نبقاو نسيزيو هاد لو كود سالاري، سي لو سيستيم اللي غادي يبقى يخدم لينا او لا يافيشي لينا لو كود سالاري. الوغ سي بور سا غنمشيو نحلو لو فيشي داتا سيت. بيان سور كيما قلنا لو فيشي داتا سيت هو اللي كنلقاو فيه لو شيما ديال لا باز دو دوني ديالنا، اللي فيه لي طاب لي روكات لي غولاسيون كلش، وفيه اللي كنكريو لي روكات ديال اللي غادي نستعملوهم في الانترفاس ديالنا. اذا عندنا لا طابل سالاري. باش نكريو ان نوفيل روكيت كنمشيو لهنايا فين كاين عندنا هاد فيلد، جو كليك droit ajouter une requête. Bien sûr on va utiliser des instructions SQL. هنايا عندنا بيان سور غنبدا يديليتي insert ما غاديش نستعملوهم. عندنا لو شوا ما بين select qui retourne des lignes et select qui retourne une seule valeur. select qui retourne des lignes هي كتروتورني لينا لي روكات واحد لونسومبل ديال لي زونغوجيسترومون، مثلا لا ليست ديال لي كليون لا ليست ديال لي بيرسونيل. هنايا select qui retourne une seule valeur، يعني هنا هاد لي روكات هادو كيروتورنيونا une seule valeur، مثلا لا سوم، لا مويان، الماكس، المين. اذا هادو هما لي فالور اللي كيروتورني لينا هاد لا روكيت ديال سيليكت كيروتورن دي اون سول فالور اللي غنخدموها في هاد لوكا ديالنا، حيت غنقلبو على لو ماكس. غندير سويفون من بعد ما اختاريت بيان سور سيليكت سويفون. بار ديفو كنلقى فيها سيليكت كاونت. الكاونت شنو كيعني الكاونت؟ الكاونت هو لو نومبر. حنا ما بغيناش الكاونت، حنا بغينا لو ماكس. الماكس ديال من اونتر بارونتيز كنحطو فيه لو شون اللي بغينا حنايا اللي يروتورني حنايا الماكس ديال لو كود سالاري. اذا غنكتب كود سالاري، كود سالاري خاص نكتبوه كيما مكتوب عندنا هنايا في لاطابل ديالنا. اذا سيليكت الماكس ديال كود سالاري، وشنو غيدير لو سيستيم؟ غيزيد عليه واحد، صافي زائد واحد، يعني الماكس ديال كود سالاري زائد واحد. غندير سويفون. هاد لا روكات توجور لي روكات خاصني غنعطيهم ان نو. انا بالنسبه ليا كندير مثلا الماكسيموم غندير ماكس، وكندير حداها كود سالاري، يعني ماكس كود سالاري. جو كليك سويفون. هنا غيعطيني لا روكات ديالي بلي لا روكات صحيحه. الا عطاني شي هنايا واحد ليغور راه خاصني نمشي نفيريفي لا روكات ديالي راه كون درت شي غلط. اذا انستركسيون سيليكت جينيري، جو كليك سور تيرميني، وغتلاحظوا هي لا روكات هي عندنا هنا. فوالا. غنسجل لو داتا سيت وغادي نسد. غنجي دابا للبوطون نوفو، غندير ان دوبل كليك. فوالا. اذا هذا هو لو كود ديال البوطون نوفو. بيان سور هنايا مادام هنايا غنحتاجو اون فالور اللي غنحطو فيها لا فالور ديال داك لا روكات، غنديكلاري واحد لا فاريابل مثلا ديم ام اكس اللي هو از انتجر. اوكي. هنا غادي نستعملو لا فونكسيون try. من بعد غنقولو علاش كنستعملو لا فونكسيون try. mx est égal mi.t salarié table adapter point لو نون د لا روكات اللي هي max code salary. هنايا كنقول ليه ديك الام اكس حط فيها لا فالور ديال ديك لا روكات اللي سميناها بيان سور مي بوان تي سالاري تابل ادابتر بوان ماكس سالاري. هنا غندير ام اكس ايت ايكال 1. علاش درت ام اكس ايت ايكال 1؟ يعني الا لقى ليرور هنا، الا لقى شي ايرور مثلا الا كانت عندنا لا طابل ديالنا خاويه ما فيها حتى شي اونجسترومون، راه الا
اي اذا ما فيهاش انريجسترمون ça veut dire nothing nothing يعني هنايا لو سيستم غيريتورني ليا اون ايرور، غيقول لي راه ما لقيت حتى شي رقم باش نزيد عليه واحد صافي. كوم سا كيعطينا اون ايرور. الوغ حنا هنا كنستعملوا لا فونكسيون تراي، كنقول ليه الا لقيت هنايا اون ايرور في لا روكيت ام اكس بار ديفو عطيه واحد صافي. اذا من بعد هنايا غندير مي بوان تي سالاري بيندينغ سورس بوان اد نيو، يعني باش ندير واحد نوفو انغوجيسترومون. وهنايا غندير كود سالاري تكست بوكس بوان تكست est égal à mx صافي. اذا هنا غيدير واحد نوفو انغوجيسترومون، وهنايا في الكود سالاري غيحط فيه داك الام اكس. هنايا نورمالمون دابا هاد لو كود سالاري غنجي لا بروبريتي ريد اونلي غندير ليه فولس، حيت نورمالمون دابا ما يمكن لياش انا نبدل في داك لو كود سالاري. فوالا اذا هذا لو كود ديال نوفو. اذا غنديرو ان تيست نشوفو واش غيعطينا لو ماكس. فوالا اذا غندير نوفو. اذا غتلاحظوا هو عطاني اوتوماتيكمون 3458. فوالا اذا هذا بالنسبه لو كود نوفو. غنمشيو دابا لو كود ديال بوطون اونغوجيستري. بالنسبه لو كود ديال بوطون اونغوجيستري، قبل ما يونغوجيستري خاص لو سيستيم يفيريفي واش لي شون راهم عامرين. اذا غندير اف، غنستعمل لانستركسيون اف كود سالاري تكست بوكس بوان تكست est égal لو فيد. عاوتاني نزيد معاه اور non complet point text est égal le vide. غنزيدو معاه or adresse point text est égal le vide. غنزيد الفيل point text est égal le vide. or مثلا خاص الصالير يكون كبر من زيرو. اذا هنا شنو غندير؟ لا فالور ديال الصالير تكست بوكس بوان تكست كي دايره الى لقاها صغر من واحد صافي. صغر من واحد يعني زيرو او لا ناقص ولا ينسي دو. اذا في هذه الحاله then غيعطينا ان مسج بوكس غنقولوا فيه veuillez remplir مثلا toutes les informations. Virgule. Le type de message غيكون bien sûr c'est exclamation parce que c'est une erreur. وهنايا في لو تايتل غنديرو فيه erreur. Voilà, le title bien sûr que c'est entre guillemets. دابا غندير else. Voilà, c'est else. هنا في هذه الحالة نورمالمون إلا قلنا إلا لقيتي هادو خاويين ولا لقيتي الصالير قل من واحد غيعطينا ميساج سينو غي اونروجيستري. هنا لو سيستيم غيكون ديجا جينيري واحد لو كود هو اللي غادي نلقاو هنايا الفوق مي بوانتي سالاري. هنايا غندير ليه كوبي وغادي نمسح هاد لا بروسيدور هادي وغنجي ندير كولي لداك لو كود ديال اونغوجيستري هنايا. فوالا وغنزيد معاه ان ميساج ديال ام اس جي بوكس ديال بيان اونغوجيستري ام اس جي بوكس. فوالا تو سامبلومون غنديرو بيان اونغوجيستري. فوالا فيرغول. هنايا لو تيب دو ميساج غيكون انفورميشن وهنايا في لو تايتل غيكون enregistrement. فوالا اذا هذا هو لو كود ديال البوطون enregistrer. سي بون. فوالا بقى لينا دابا الكود ديال البوطون سوبريمي. ندوبل كليك سور لو بوطون سوبريمي. اذا نورمالمون هنايا لوتيليزاتور قبل ما يسوبريمي راه خاص لابليكاسيون تعطيه ان ميساج دو كونفيرماسيون واش بغيتي تسوبريمي هاد لونغوجيسترومون ولا لا. مثلا في لوكا ديالنا هاد لو سالاري. اذا هنا غنستعملو المسج بوكس افونسي. اذا غنديرو واحد ديم غنسميها مثلا ام اس جي als string. فوالا هاد الام اس جي غندير ايتيغال
ان ميساج اللي هو ان مسج بوكس. فوالا غنقولو فيه voulez-vous vraiment supprimer ce salarié. هنايا لو تيب دو ميساج غيكون exclamation. فوالا وهنايا غندير معاه بليس حيت خاص يعطيني اكسكلاماسيون بليس غيعطيني لي بوطون وي نو. اذا غندير اكسكلاماسيون بليس عاوتاني غندير ام اس جي بوكس ستيل فوالا ام اس جي بوكس ستيل بوان يس ناو ها هي. فوالا اذا غندير ليكسكلاماسيون بليس ام اس جي بوكس ستيل ديال وي او نو. فوالا غنجيو دابا غنديرو لو تايتل. هنا لو تايتل غنديرو سوبريسيون. فوالا لو تيتر ديال لو ميساج. دابا غنديرو if msg est égal à vb yes, يعني إلا كليكي l'utilisateur على le bouton oui, then qu'est-ce qu'elle va faire? mi.t salarié bin resource remove current, يعني il va supprimer l'utilisateur courant وغيفاليدي هاد l'opération ب mi.t salarié table adapter update ونحل القوس bien sûr غندير mi.bd salarié dataset la table من بعد كنحدد لا تابل اللي هي تي سالاري. فوالا اذا هنايا قلنا ليه غيعطينا ان ميساج. اذا كليكي على وي ليوتيليزاتور غيعطيه ان ميساج ديال لا كونفيرماسيون. اذا كليكي على وي il va supprimer هاد l'enregistrement هذا. اذا هادو هما لي كود ديال لي 3 بوطون نو فون انغوجيستري سوبريمي. عندنا واحد لو كود هنا في اللود في الفورم بار ديفو غتلقاو فيه مي بوان سالاري تابل ادابتر بوان فيل. الا جيتو مزيان غتلقاو هاد الروكات اللي تكريات اللي هي في الاول اللي هي سيليكت اللي هي سميتها فيل ها هي سي بون اللي فيها سيليكت. غنشوفو غنديرو كونفيغوري فيها اون سيليكت ديال لي شون عادي راه هي اللي غتلقاوها هنايا. يعني غتلقاوها في اللود. يعني هاد لاروكات فوقاش غتيكزيكوتا في لو شارجمون ديال لا فورم. اون فوا غادي تشارجا لا فورم غادي افيشي لنا كاع لي سالاري. دابا الا حيدنا هاد لو كود هذا ملي غنديرو ليكزيكسيون راه ما غيبان لينا غتبان لينا الانترفاس خاويه ما فيها حتى شي اونجستري. اذا غنديرو ان تيست ديال لابليكاسيون. فوالا نوفو تمام. فوالا غندير نوفو هنايا مثلا غندير ران داني مصطفى ادريس مثلا وي numéro la ville de Nador. هنا لو سيرفيس مثلا ديريكسيون لو سالير مثلا لو سالير ما غندير فيه والو. على veuillez remplir les informations غتلاحظوا عطينا لو ميساج هنا مثلا غندير 4500. فوالا غتلاحظوا هنا عطاني l'enregistrement a été bien enregistré. فوالا مثلا غنسوبريميو بعدا داك لوتيليزاتور بيان سور اون فوا غنكليكي عليه غنكليك على سوبريمي راه غيعطيني هاد لو ميساج كيقول لي فريمون الا درت نو راه ما غيدير حتى حاجه. اي ولا كليكيت على وي غادي يسوبريمي داك لو سالاري سي بون. اذا هادو هما لي كود ديال لي 3 بوطون نوفو انغوجيستري و سوبريمي. نتلاقاو في الكود الجاي ان شاء الله اللي غادي نشوفو كيفاش غنديرو دي ريشيرش في لا طابل ديالنا. السلام عليكم.